عمرك لاحظت إن أول 5 دقايق في أي فيلم هي اللي بتقرر إذا كنت هتكمل الفيلم والّا لأ؟ نفس الشيء بيحصل في التدريب، المتعلم أول لحظات بيقرر هل أركّز والّا أكتفي بالحضور الجسدي وخلاص؟ في الحلقة دي هادّي لك 3 خطوات بسيطة تخلّي مقدمة أي تدريب تشتغل زي مشهد افتتاحي قوي، يشد الانتباه بدل ما يضيّعه. أولًا ليه أول دقايق مهمة أوي؟ في بداية أي جلسة تدريبية زي المشهد الافتتاحي كده للفيلم بالضبط، المُخ في أول لحظة بيبدأ يسأل 3 أسئلة، هل ده مهم ليّا؟ هل في حاجة تستاهل إني أركّز عشانها؟ والّا أحُط دماغي على وضع التوفير وخلاص؟ لو الإجابة مش واضحة من بدري المُخ بيقلل المجهود تلقائيًا، ده مش كسل، ده قرار بيولوجي لتوفير الطاقة. الجزء الأول أدوات جذب الانتباه. زي أي فيلم ناجح المقدمة لازم تشد المشاهد قبل ما تحكي القصة. في التدريب في عندك 3 أدوات قوية لجذب الانتباه، بس كل أداة ليها وظيفة وتوقيت مناسب. تعالوا نبدأ الأول بالقصص. القصص بتعمل إيه في المخ؟ القصص بتنشط الجزء العاطفي في الدماغ فتحول الموضوع من معلومة لتجربة. المتعلم هنا مش بيفهم، هو بيحس وبيفتكر. طيب نستخدمها إمتى؟ لما الموضوع يكون فيه مواقف واقعية، لما تحب تخلق ارتباط إنساني، أو لما المحتوى يبقى نظري وعايز تجسيد. مثال، مرة متدرب قال لي بعد جلسة كاملة إنه مش فاهم هو هنا ليه أصلا. قصة زي دي بتبني التفاعل الشعوري عند المتدربين. إمتى ما تستخدمهاش؟ لو القصة طويلة أو ملهاش علاقة مباشرة بالموضوع. تاني حاجة عندنا الأسئلة. السؤال الجيد بيحول المتعلم من مستمع لمفكر، ده لأن المخ بيبدأ فورا يدور على إجابة حتى قبل ما تتكلم. ده اسمه تنشيط المعرفة السابقة. نستخدم إمتى الأسئلة؟ أولاً لما موضوع التدريب يكون محتاج تفكير، لما تحب تكشف فجوة بين الواقع والمطلوب، أو لو عايز تشغل فضول المتعلمين. مثال افتتاحي يبقى زي كم واحد حضر تدريب قبل كده وخرج وهو مش عارف هيستخدمه ازاي. امتى ما تستخدمش الأسئلة؟ لو السؤال إجابته واضحة جدا أو ملوش معنى. تالت حاجة عندنا النشاط السريع. الحركة البسيطة بتغير حالة المتعلم من استقبال لمشاركة، لأن الجسم لما بيتحرك المخ بينشط. نستخدم النشاطات إمتى؟ في الجلسات الطويلة أو مع مجموعات طاقتها منخفضة، أو لما تحب تكسر الرسمية بسرعة شوية. أمثلة على كده نقاش 30 ثانية مع اللي جنبك، تصويت سريع، مشاركة تجربة قصيرة، وهكذا. إمتى ما تستخدموش؟ لو الوقت ضيق جدا أو المجموعة مش مستعدة. الخلاصة هنا إيه؟ إن القصة بتساوي ارتباط عاطفي، السؤال بيساوي نشاط ذهني، النشاط بيساوي مشاركة فعالة. التلاتة هدفهم واحد، تشغيل العقل قبل ما تبدأ الدرس. تعالوا نتكلم عن الجزء الثاني في المقدمة، وهو عرض الأهداف التدريبية. الكبار ما بيتعلموش لمجرد إن المعلومات موجودة، هم بيتعلموا لما يفهموا هم رايحين على فين. لازم تكون الأهداف واضحة علشان تقلل الغموض، توجه الانتباه، وتبني خريطة ذهنية. لما المتعلم يعرف النهاية بيعرف يرتب اللي بيسمعه، لأن من غير أهداف المحتوى بيبقى ضوضاء. تالت حاجة What's in it for me؟ إيه اللي هيرجع لي من التدريب دوت؟ زي ما قلنا قبل كده، تعليم الأدلتس أو تعليم الكبار بيختلف شوية عن تعليم الأطفال. الطفل بيتعلم لأنه مطلوب منه، إنما الكبير بيتعلم لأنه بيشوف فايدة شخصية مباشرة. فهو بيحاول يجاوب على السؤال، أنا هستفيد إيه؟ هل ده هيحل لي مشكلة؟ أو إيه اللي هيتغير بعد الجلسة؟ لما السؤال ده ما يكونش واضح الدافعية بتكون ضعيفة للتعلم. في حال إن لما بيكون واضح المجهود بيبقى طبيعي وغير مصطنع. زي ما انتوا شايفين مقدمة التدريب القوية بتعمل 3 حاجات، بتشغل الانتباه، توضح الاتجاه، وتبين الفايدة الشخصية. لو واحد من دول ناقص الجلسة بتبدأ وهي كأنك طالع جبل. طيب نبدأ منين؟ تعالوا نتكلم عن نموذج عملي هنسميه معادلة الأول 5 دقايق. الدقيقة الأولى قصة أو سؤال أو نشاط. الدقيقة الثانية ليه الموضوع ده مهم ليا. الدقيقة الثالثة هتقدر تعمل إيه بعد الجلسة. الدقيقة الرابعة التدريب ده هيفيدك في شغلك إزاي. والدقيقة الخامسة هو انتقال سلس للمحتوى. دي مش مقدمة، ده مشهد افتتاحي للتعلم. الجلسات الناجحة ما بتبدأش بالمعلومات، هي بتبدأ بالانتباه والاتجاه والفايدة، لأن لما تكسب انتباههم الأول التعلم بيبقى أسهل بعدين. شكرا ليكم وأشوفكم الحلقة الجاية.